السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جهاد الكوكي من ذا آي شانل. اليوم باش نفسر التيورين دو كانالي شنيا نعملو بها وفاش نستحقوها بالضبط. التيورين دو كانالي تتقسم لحاجتين: ترانسفورماسيون اتوال تريونغل، ترانسفورماسيون تريونغل اتوال. معناتها يبدا عندنا دي ريستونس على شكل اتوال نبدلهم تريونغل والا العكس بالعكس. نحنا كيفاش باش نسهلو السيركوي؟ نبداو باش نفهمو ترانسفورماسيون اتوال تريونغل. الترانسفورماسيون اتوال تريونغل يبدا عندنا دي ريستونس كيف هكا، نجيو نبدلهم كيف هكايا، ومن غير نبدلو معناتها الريستونس الموجودة اونتر لي بورن. مثلا اونتر لي بورن ا اي بي كي نقيسو الريستونس نقيسو الريستونس نتاعنا نلقاها معناتها هي نفسها هنا في التريونغل. دونك من غير تبدل كيفاش بالضبط نخدموها؟ نجيو ناخدو كيف هكايا سيركوي فيها تريونغل، معناتها ناخدوه كيف هكايا، نجيو اونتر لي بورن ا اي بي نبدلوها ريستونس ونبداو ثم ريستونس هكا نسموها، مادام عندنا اي بي نسموها ار سي غراند ار سي. نجيو كيما هكايا اونتر لي بورن ا اي سي نعملو زادا ريستونس اخرى نسموها ار بي، و اونتر لي دو بورن هذا بي و سي كالعادة زيد نعملو ريستونس اخرى نسموها كونتر ا. كيفاش باش نحسبوهم الار سي والار ا والار بي؟ سهل ياسر، نجيو ناخدو كيما هكا باش نحسبو ريستونس اول وحدة الار ا ايكال الار ا. كيفاش؟ لي دو ريستونس محطين باراليل مع الار ا اللي هما ار بي و ار سي، نضربهم في بعضهم ونقسمهم مع الار ا الاخرى المقابلة اللي مغاديكا ار بي فوا ار سي نقسمهم مع الار ا بلوس تبقى نعمل الار بي بلوس واحدة أخرى ار سي. سهل ياسر، معناتها نضربهم في بعضهم نقسمهم على ار ا وبعديك نجمعوهم الزوز. باهي نعطيك توك تحسب الار بي. الار بي نقول قاعد كيفاش نحسبوه، نفس الفازة كيف هي تيرين تبقى على دي ريستونس ثلاثة كيف الار بي اللي هي ار ا فوا ار سي نقسموها على الار بي على ونزيدو نجمعو معاهم الار ا والار سي. معناتها كيفاش ار ا فوا ار سي على الار بي بلوس ار ا بلوس ار سي. نفس الفازة كيف تعمل ار سي. باش نحسبو ديستانس غراند ار سي قادر نلقاها شعطنا ار ا فوا ار بي سور ار سي بلوس ار ا بلوس ار بي. سهل على الاخر، معناتها هاك حسبناهم اسهل منو مفماش. تحصل نتأكد على هذا ما هو الريزلت نتاعنا. نجيو تويكا نشوفو ترانسفورماسيون من تريونغل لتواليد. عندنا ترانسفورماسيون هكايا سيركوي كيما هكايا في تريونغل باش نبدلوه نسهلوه، معناتها نردوه في توال كيف هكا. سهل ياسر، ناخدو السيركوي كيف هكا نجيو هوني باش نعملو ريستونس هكا وهوني ريستونس أخرى وهوني ريزيستونس أخرى. باش نسموها هذي هي انتر ا و البي وفي البوان سي نسموها بيتيت ار سي. هوني انتر البي و سي وفي البوان ا نسموها بيتيت ار ا
وهذه entre ال A و C باش نسموها بوتيت ال بي. الكالكول نتاعهم كيف يجي؟ سهل ياسر. بوتيتير A égal لي دو ريستونس اللي على جناب على اليمين وعلى اليسار نضربهم في بعضهم ونقسموهم على السوم دي ريستونس. معناتها عندنا ال R A بينات ال RC و ال RB معناتها عندنا فوا RB فوا RC نقسموها على السوم دي ريستونس اللي هي RA بلس RB بلس RC. سهل على الاخر. باهي نتعدى توك اللي بعدها اللي هي RB بيتيت RB قد باش نلقاها نطلعو بعضنا كالعادة. عندنا RA فوا RC sur somme des résistances اللي هي RA plus RB plus RC. نجي من تعديل الريزيستانس اللي بعدها اللي هي RC. كيفاش نحسبوها؟ RC est égal RA fois RB على شكون؟ على السم دي ريزيستانس اللي هي RA plus RB plus RC. على فكرة بعد ما نعملو ترانسفيراسيون لي سيركوي كيما كاين هذم الكل يتفسخو. معناتها لي سيركوي اللي بقاو الكل نفسخوهم. معناتها هذا ال RA دي اللي حسبناها تتفسخ ال RA هذي تتفسخ تنحاها نسمى نحيصوها نحيوها و ريستونس RB كيف تتفسخ. معناتها في سيركوي في الريال نحيوها جملة. معناتها تولي عندنا سيركوي كيما كاين و ال RC كيف تتنحى يبقى عندنا سيركوي كيما كاين. باهي هاذيك مادام فهمنا ليطوال و تريونغل نعملو بيتي اكزومبل معناتها الناس الكل باش تفهم. باهي اكزومبل عندنا سيركوي كيما كاين يقول قال باش نحسبو ريزيستونس ايكيفالونس. كيف باش نحسبوها ريزيستونس ايكيفالونس بالضبط؟ نسموهم من هنا مثلا اف نغوش نسموه اف بوان هادي نسموه هوني مثلا سي هاكا هي نسميو بتاع سي. باش نحسبو ريزيستونس ار اف سي. كيف باش نحسبوها؟ تغسل السيركوي فيما كاين تقول ريزيستونس ايكيفالونس منجموش نحسبوها ماهوش باراليل خاطر صعيبة ياسر. نجيو للسيركوي كيما كاين نقولو نبدلوها الريزيستونس هادي عندنا ا بي سي نعملوها هي توكا نشوف فيها كيما كاين على شكل تريونغل. الريزيستونس هادي نجمو نجبدوها هكا نكون على شكل تريونغل نبدلوها من تريونغل لليطوال. نجمو نبدلو من جهة هذي ا بي سي والا ا بي اف كيف ما فماش فرق. معناتها باش تبدلو الريزيستونس انهم نخدم بهم هكا هو يبقى كل شيء كيف. نجيب كيما كاين ريزيستونس سونترال هادي نعملو ريزيستونس جديدة هنا ومن هوني شولي عندنا ريزيستونس جديد كيف من هوني زادا شولي عندنا ريزيستونس جديدة. نجيو كالعادة كيما قلنا نسميهم هون نسميهم مثلا هي تبع البوان بي نسموها غران بي ار بي. هذي نسموها ار ا وهذي نسموها ار سي. باش نحسبو الار ا ايكال طلع معايا ار ا من تريونغل ليطوال شقولنا نعملو نضربهم زوج في بعضهم استغفر الله يا ربي. من تريونغل ليطوال نضربهم زوج في بعضهم
وبعديك نقسمو على السوم ديال ريستونس معناتها ار ان فوا ار دو سيغ ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. جات نسألها ار ان فوا ار دو سيغ ار ان بلس ار دو بلس ار تروا. سهلة مساج غير برك ركز فيها معناتها باش ما تغلطش. نجيو ريستونس اللي من بعدها اللي هي ار بي. كيفاش نحسبوها؟ اللي هي ار ان فوا ار تروا ار ان فوا ار تروا سور somme des résistances اللي هي R1 plus R2 plus R3. نحسبو هكا RC égal كالعادة RC entre شكون R2 R3 R2 fois R3 sur somme des distances اللي هي R1 plus R2 plus R3. صاي كملنا السيركوي. تاو كشني نعملو بالضبط بعد ما نكملو لازمتنا نحو لي السيركوي هذيما الكل باش يتنحو. نعملو لابليكاسيون نيميريك خليت هكا الفالور نتاعها باش ما ننساهمش بعديك نطلعو نفسخهم. كي نشوف باش نخدمو لابليكاسيون نيميريك قداش نلقاو ايكال R1 فوا R2 30 في الأربعين اللي هي 700 على 30 مع 40 مع 50 اللي هي 120. باهي هادي قداش نلقاها R1 فوا R3 R1 فوا R3 30 في 50 اللي هي 1500 على قداه كالعادة صام ديال ريستونس اللي هي 120. نجيو ناخدو ال RC اللي هي شقولنا R2 فوا R3 40 في 50 اللي هي 2000 على 120. هادي كان الريزلتا نتاعنا معناتها كملنا السيركوي ولا عندنا سيركوي كيما هكايا. وبعديك نحسبو ريزيستونس ايكيفالونس اللي هي ار اف سي اللي هي عبارة على شناهي شولا عندنا في السيركوي في الاخر عندنا ار معاها ار ا الكل باغاليل ار بلس ار بي هيفن مع بعضهم باغاليل نكتبوها كيما هكايا نكتبو ار بلس ار ا les deux parallèles لشكون لل R plus RB ونزيدهم شكون اللي بقات اللي هي RA لا استغفر الله يا ربي اللي هي RC آخر واحدة هذي. نخدمو كيما هكايا عندنا ريستونس باغاليل نضربوهم في بعضهم ونقسموهم مع بعضهم على السوم نتاعهم معناتها تولي عندنا R بلس RA لي دو فوا R بلس RB سور السوم نتاعهم الكل اللي هو 2R plus RA plus RB هوني بلس منسوش ال RC. وهكا كملنا السيركوي نتاعنا وحسناه وسهلناه باش نجمو نحسبو ريزيستونس ايكيفالونس. ان شاء الله نجم نكون فسرت لكم هذا الكل معناتها وربي يوفقكم في لي زيكزامان تاعكم وكل شيء.